السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الكرام، أهلا وسهلا بكم في كل مكان. فيديو جديد، حلقة جديدة. متابعي قناة مزمز كورة بنرحب بكم في كل مكان. لو أول مرة تشوفنا في قناتنا ما تنساش تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة لمتابعتنا لنشر المزيد بإذن الرحمن، واستمرارنا دايما في الأخبار الحصرية والانفرادات الكروية. حرس الحدود بيعلن تعاقده رسميا مع احمد طعيمه ناشئ النادي الاهلي في صفقه انتقال حر بعد استلامه الاستغناء من النادي الاهلي. باذن الرحمن النادي الاهلي هيلاقي نادي جرماهيا الكيني في من نهايه الاسبوع الجاري، يعني ممكن يوم الجمعه، على ملعب استاد القاهره في عوده مباريات النادي الاهلي للبطوله الافريقيه. طبعا مباراه الذهاب انتهت بفوز النادي الاهلي الساحق 3-0 على ملعب نادي جرماهيا الكيني في الاراضي الكينيه. مباراه الاياب باذن الرحمن هتكون يوم السبت 21 سبتمبر القادم الساعه 7 مساء على استاد القاهره الدولي. كمان بالنسبة للبدايات والصفقات اللي جلبها النادي الأهلي، هو يحيى عطية الله. يحيى عطية الله بعد ما كولر بدله كده، يعتبر بدله في الدقيقة 60 أو الدقيقة حاجة و60 يعني. طلع البعض من الإعلاميين للأسف محتسبين إنهم أهلاوية اتكلموا وخاضوا على يحيى عطية الله إن لا يليق باسم النادي الأهلي، وانه كولر مش مقتنع بامكانيات اللاعب، وان كمان الاداره هي اللي اجبرت كولر على تواجد يحيى عطيه الله. ولكن بعد المباراه خرج مارسيل كولر ليخرس جميع الالسنه والافواه المتكلمه على يحيى عطيه الله، واللي كل نواياها الخبيثه هدم النادي الاهلي وهدم استقرار النادي الاهلي. قال لك ان يحيى عطية الله شعر كده او حس بجهد خفيف في العضله الخلفيه، لان هو بقاله وقت كبير جدا ما بيلعبش. لما كان مع فريقه السابق كان قاعد فتره كبيره ما بيلعبش، ولما كان بيشارك كان فين وفين على ما يشارك. فقال لك يعني بسبب القعده جاله شد خفيف او اجهاد خفيف في العضله الخلفيه، فحب انه يريحه علشان هيعتمد عليه بفتره اللي جايه بصفه كبيرة جدا بالنسبة ليحيى عطية الله. كمان محمود الزلفولي كان له تصريح كبير جدا. قال لك بعد طبعا رحيله من النادي الاهلي وتعاقده مع نادي حرس الحدود، قال لك لما تتمرن مع كابتن محمد الشناوي حارس نصر الاول بيديك احساس تاني، وفكرة انك بتشتغل مع احسن جول في افريقيا هو طبعا محمد الشناوي، بتبقى حاجه جميله جدا وبتستفاد من خبراته وشغله. ده كلام الزنفولي. قال لك كنت بفضل اتفرج على رتمه وادائه في التمرين، وابقى عايز اوصل لحاجه من اللي هو عملها. بيكون نفسي وشعور كده من جوايا، نفسي اوصل لحاجه من اللي عملها محمد الشناوي. كمان اتكلم عن مصطفى شوبير. قال لك مصطفى شوبير ده اخويا الصغير، وقال لك انه كمان من الحراس الواعيه والكبيره، وان شاء الله ربنا يوفقه ويعمل تاريخ كبير مع النادي الاهلي ومنتخب مصر. وقلت له اول ما رحت الاهلي انا هساعدك على قد ما اقدر وبتمنى ليك التوفيق، واللعب ده رزق بتاع ربنا، وانا هبقى في ظهرك وداعم ليك طول ما انت بتلعب. ولما ربنا يكرمني والعب لازم انت كمان تكون داعم ليا وواقف في ظهري ومساندني. وده حال اغلب الحراس في الكره المصريه وبالذات في النادي الاهلي. اهم حاجه الكيان هو اللي يستفاد، النادي الاهلي اللي يستفاد، مش اهم حاجه سين اللي لعب صاد اللي لعب، الكلام ده كله ما بيفرقش. العلاقه بين حراس النادي الاهلي بيصدها الاحترام والالتزام المتبادل بين الجميع. حراس مجتهده جدا وبيشتغلوا على نفسهم جدا جدا جدا، من اول حمزه علاء مرورا بمصطفى شوبير انتهاء بالشناوي. الحراس كلها
على اعلى مستوى. وطبعا الزنفولي حارس محترم وكل التقدير له في والتوفيق له في الفترة المقبلة من الدوري المصري. تعالى نتكلم عن المحلل الرياضي كابتن خالد بيومي. كابتن خالد بيومي من أفضل محللي الرياضة المصريين، وهو كادر محترم للكوادر المصرية أو للشكل المصري في قناة كبيرة بحجم قناة أبو ظبي الرياضية. كابتن خالد بيومي اتكلم بعد مباراة النادي الأهلي، قال لك النادي الأهلي مسيطر على أفريقيا في كل حاجة. نادي عندك بالحجم ده ما تجيش تقول الدولة بتساعده. لما يكون عندك بتمتلك نادي بحجم النادي الأهلي مسيطر على كل البطولات سواء محلية أو قارية، ما تجيش تقول ده بلده بتساعده أو الدولة بتساعده. طيب لو الدولة بتساعد النادي الأهلي في الدوري المصري أو في كل البطولات المحلية، خلينا ماشيين زي ما أنت بتقول، هل كمان أفريقيا هتساعد النادي الأهلي أو الكاف هيساعد النادي الأهلي إن هو يكسب بطولات؟ يعني كان الأولى إن مثلا في فترة عيسى حياته طبعا رحمة الله عليه، كان الأولى إن هو يساعد فرق بلده، فرق الكاميرون، القطن الكاميروني. حاليا شايفين إن المغرب هي المسيطرة على الكاف من كافة شيء يعني. فالأولى برضه للمغرب إنها تساعد الفرق المغربية، فرق بلدها، مش مساعدة النادي الأهلي. فما تجيش انت تعلق شماعة فشلك على النادي الأهلي، ما تجيش تعلق فشلك على شماعة النادي الأهلي. اسعى واجتهد وهتوصل زي ما النادي الأهلي عمل، سعى واجتهد وتعب ووصل في النهاية لكم البطولات اللي هو حاصل عليه في الفترة القادمة. كمان بالنسبة لرامي ربيعة، عشان بس ننهي الجدل والمثار حول موضوع رامي ربيعة، في ناس بتقول رامي ربيعة أحسن لاعب في الدوري المصري أو أحسن لاعب في مصر في الفترة الأخيرة، وناس بتقول لا ده أي هجمة عليك جون. ناس بتقول لك رامي ربيعة ما بيكونش صاحي أو ما بيكونش مركز في الكور العالية اللي على دفاع النادي الأهلي أو منتخب مصر. جماعة رامي ربيعة من أحسن فترات حياته، والفترة الحالية دي أفضل فترات حياة رامي ربيعة في الكرة المصرية، سواء مع النادي الأهلي أو مع منتخب مصر. بنشوفه مع النادي الأهلي صاحب فضل كبير في البطولة ال 12 الأفريقية، صاحب أهداف حاسمة، سجل في هدف في جرماهيا الكيني. كمان بالنسبة مع المنتخب سجل في كاب فيردي، عمل أسيست لتريزيجيه أمام بتسوانا. ففي الحالتين هو ماشي كويس إن شاء الله عليه. طيب بالنسبة بقى لموضوع الأزمة اللي كانت حصلت بعد مباراة الزمالك والأهلي في أفريقيا، احنا عارفين إن الفريقين كانوا متواجدين في نفس البلد. فطلع بعض الإعلام الزمالكاوي قال لك هو إيه المشكلة لو فريق الزمالك رجع من كينيا مع النادي الأهلي في طيارته الخاصة، بدل ما الزمالك يستنى 3 أيام في كينيا كمان. ده حتى بيقول لك احنا من بلد واحدة. يعني إيه من بلد واحدة؟ يعني من بلد واحدة عشان احنا من بلد واحدة النادي الأهلي يصرف عليك؟ هل انت مستني ان النادي الأهلي يجي يصرف عليك او يديك فلوس عشان تسافر او ترجع بلدك؟ انت ليه ما ازاي انت نادي بحجم نادي الزمالك مالكش طيارة خاصة؟ كيف يدار نادي الزمالك يا جماعة؟ يعني ايه نادي الزمالك بالكيان الكبير الكيان العظيم ملوش طيارة خاصة انه يرجع من كينيا على الأراضي المصرية فور انتهاء المباراة؟ يعني ايه تستنى تتفرج على مباراة الأهلي وتستنى بعد مباراة الأهلي بيومين 3؟ كل ده ليه؟ دولتك مش عارفة توفر لك طيارة خاصة ترجع بيها؟ ما هو بجملة المصاريف يا جماعة. ما هو البلد عمالة تصرف على نادي الزمالك كأن نادي الزمالك ده نادي تبع الدولة أو تابع لأي مؤسسة حكومية. فبجملة المصاريف انا بقول لكم طياره، فما تجيش تقول النادي الاهلي ليه ما خدناش معاه؟ ما النادي الاهلي ما خلفكش ونسيك.
تعالى بقى نتكلم عن أحمد فتوح. أزمة كبيرة جدا جدا، مشكلة أحمد فتوح يعني الله يكون في عونه، ربنا يخرجه بالسلامة، وربنا يرحم عم أحمد الراجل الطيب أمين الشرطة اللي رحمه الله يعني على يده. لكن النهارده كان في جلسة لأحمد فتوح، المحامي بتاعه بيحاول يخرجه براءة أو يخرجه حتى على ذمة القضية، لكن محامي الضحية محامي المجني عليه اتكلم وقال مفيش نية للتصالح على الإطلاق، أهل المجني عليه رافضين الصلح، أمر قاطع يعني، رافضين الصلح نهائي. يعني بنت المجني عليه بنت أمين الشرطة الراجل المحترم الله يرحمه قالت لو كانوا جابوا بابا حتة واحدة كنا اتصالحنا، لكن دول جابوا بابا حتت. يعني أنا سمعت التصريح بتاعها جسمي أشعر. تخيل أنت بني آدم يتقسم لقطع وأشلاء، يعني ربنا يعزنا وإياكم، ولكن الموضوع صعب جدا. حتى لو كان أحمد فتوح، عشان بس الناس اللي بتقول أهل المجني عليه ليه ما بيعترفوش بالقضاء والقدر وإن ده قدر ربنا والراجل خلاص عمره نفذ، فأنا كنت هقول لك يعني لو أنت مكانه كان ممكن توافق، ولكن أكيد عمرك ما هتوافق مثلا إن ابنك يروح يموت كده بسبب واحد مستهتر أو واحد بيتعاطى أو واحد ماشي بسرعة جنونية زي ما حصل مع أحمد فتوح. يعني أنا مش ضد أحمد فتوح والله، وربنا يعلم الواحد يعني ما بيحبش حد يقع في دقيقة زي كده، ولكن برضو الراجل له حق، المجني عليه هو وأهله لهم حق علينا، لا هنتكلم بكل وضوح وكل شفافية. لكن أنا من وجهة نظري الموضوع صعب. حتى لو كان أحمد فتوح ما كانش متعاطي في الوقت ده وما كانش ماشي بسرعة جنونية تتعدى 180، فبكل تأكيد كان الناس قدرت إن ده قدر ربنا وإن الراجل عمره نفذ وخلاص، يعني مفيش في العمر بقية زي ما بنقول، فكان ممكن بنسبة كبيرة يتصالحوا. لكن مش عارف، الموضوع صعب على أحمد فتوح جدا، فربنا معاه، ربنا يصبره ويعديها له على خير. بالنسبة لموضوع محمود كهربا بقى وجمهور نادي الزمالك وحوار السوشيال ميديا، وإن جمهور الزمالك عاوز يبطل كهربا كورة بأي شكل، ولما يجي محمود كهربا يتأذي نفسيا يبقى مثلا زي مؤمن زكريا لا قدر الله، ولا لا قدر الله يحصل له حاجه يبقى زي احمد رفعت، نرجع نقول يا ريت اللي جرى مكان، ونرجع ترند يومين ونقول خلاص يا جماعه ما حدش يتكلم على اي لاعب تاني، وتبص تلاقي نفس الموضوع بيحصل تاني وتالت ورابع. وزي ما كان في احمد رفعت زمان هيبقى في احمد رفعت النهارده، هيبقى في احمد رفعت بكره، هيبقى في كابتن ايهاب جلال رحمه الله عليه بعده. موال مش هينتهي. مفيش حد يختلف ان الألم اللي نزل على وش الزملكاوية من إمام عاشور بعد ما سابهم وراح النادي الأهلي مفيش حاجة بقوته، ده بالنسبة لإمام عاشور، ولا في وجع هيساوي الوجع اللي حس بيه أي زملكاوي ولسه حاسين بيه لحد وقتنا هذا. بس في نفس الوقت رغم ان ألم كهربا عدى عليه 5 سنين متتالية، ألا انهم لحد اللحظة دي مش قادرين ينسوا اللي عملوا فيهم كهربا. بعد ما كان النجم الأوحد وكلنا نشهد على ذلك ان كهربا كان النجم الأوحد في فريقهم، سابهم بعد ما بزق عليهم والموسم شغال، وكان سبب خسارتهم دوري من أعظم الدوريات في تاريخ الكرة المصرية، مشي من عندهم من غير ما يستفيدوا بمليم واحد ونشف فريقهم 5 سنين متواصلة
وفي الاخر بعد ما جمع الغرامه بالدولار دفع لهم بالجنيه وعلى اسطير، يعني عمل اللي هو عاوزه من الاول والاخر، وحلال عليه فرق الفلوس والغرامه اللي بالمناسبه ما تجيش تمن اعارته موسم واحد. انت متخيل؟ لما كان بيطلع ب1.5 مليون دولار و2 مليون، وفوق كل ده بعد ما كانوا منتظرين انه يبطل كوره ويقعد في بيته لا حول له ولا قوه، لقوه في موسم 2023 راجع بسيناريو خيالي بفورمه اعجازيه عشان يبقى سبب مباشر في فوز النادي الاهلي بكل البطولات، دوري وكاس وسوبر وافريقيا، واول جول يحطه وقتها يبقى فيهم هم، ويبقى فتحة خير على محمود كهربا مرمى نادي الزمالك. ده غير لقاءاته اللي بتخليهم يجيبوا دم وهم قاعدين يشوفوه قدام الشاشة. عشان كده الواحد عذرهم يا جدعان والله، اللي عملوا فيهم محمود كهربا ما كانش شوية. فطبيعي ان بعد 5 سنين يبقى ده الحال، يبقى اكيد هيكرهوا محمود كهربا، مش هيحبوه بعد كل اللي حصل فيهم. لكن يعني كده تعالى قارن كده اللي حصل مع محمود كهربا واللي حصل مع عبد الله السعيد او رمضان صبحي. محدش هاجم رمضان صبحي زي ما جمهور الزمالك هاجم امام عاشور او هاجم محمود كهربا او اللي كانوا بيدعوا عليه. يعني انا عمري ما شفت حد من جمهور النادي الاهلي للامانه الشديده دعا على عبد الله السعيد او دعا على رمضان صبحي او على شريف الاكرامي. ما حصلش يعني حاجه ما حدش ذكرها نهائيا ان حد يدعي على لعيب بالاصابه او حد يتمنى لعيب الاذى او حد يتهم لاعب في عرضه او في شرفه. ما فيش الكلام ده يعني. لكن تيجي تروح عند جمهور الزمالك لا حاجه صعبه جدا جدا بالنسبه اللي بيعمله جمهور الزمالك مع اللعيبه اللي بتخرج من ناديهم. اما بالنسبه لجمهور الزمالك اللي بيعمله مع اشرف بن شرقي لا، ده حاجه تانية خالص يعني. ربنا يهديهم ويهدينا جميعا. لو انت متنساش، لو انت وصلت هنا لحد هنا بالفيديو معانا، متنساش تعمل لايك واشتراك في القناه، واستنى كل فيديوهاتنا واخبارنا والحصريات والانفرادات، مش هتلاقيها غير عندنا وبس. شكرا ليكم، سلام عليكم.